السلام عليكم، نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غندير معكم التريد بطريقة سهلة، واخا تكون عندكم كمية كثيرة كيجي زوين وخفيف ومفيه كثرة الزيوتات. تبعوا الطريقة وتشوفوا كيفاش حضرته، واخا تكون عندكم كمية كبيرة ما غاديش يغلبكم. كيجي زوين وطريقه ديال التقطيع ديالو سهلة كما قلت لكم، واخا تكون عندكم كمية كثيرة دغيا كتوجدوه. كنحتاج واحد نص كيلو ديال القمح، كيلو ديال الفورص، وكنحتاج واحد 2 معلقات الملحة صافي والماء. وانا غادي نستعمل العجانه، ولا بغيتو تعجنوه حتى بيديكم ما كاين شي مشكل صافي. وكنديرو في البلاستيكه قد ما خليتوه ارتاح كتكون النتيجة مزيانه صافي. كنقطعو ما كنعبر ما حتى شي حاجة، هي تندير عيني ميزاني صافي. كنقطعو كله كنكورو صافي، وكنديرو في واحد الطبسيل. كنديرو في واحد الطبسيل مرشوش بالزيت، ما تكثروش الزيت باش ما يجيكمش مزيت بزاف صافي. وكنديرو بهاد الطريقة حتى نكمل الكمية اللي عندي كاملة. انا درت كيلو ونص ديال الفرينة حيت عندي واحد الطلبيه صافي. وكنديرو في الطبسيل وكنرش عليه غير شوية زيت، ما تكثروش بزاف، وكنغطيوه بميكا وتخليوه عاوتاني ترتاح ساعة نص ساعة. قد ما كما قلت لكم قد ما ارتاح قد ما مزيان صافي. وكنبقى صافي، وكنكون هاد الوقيته راني حطيت المقله تسخن مقلوبة على شعله مهيله، ما تكثروش البوطه باش طيبوا على خاطركم. يعني كتكون وحده كطيب والاخرى كنكون نسرح فيها، يعني ها كتسرحوها مزيان حتى يبان لكم سطح العمل. وكنبقى نقلب وندير وحده فوق وحده كما كيتشاهدوا في الفيديو. تصوروا كيجي خطير، تقدروا كاع تستعملوه في البريوات. تيجي زوين واخا يكون وتيجي زوين. شوفوها بحال الطريقة راه تيجي خفيف ما فيهش كثرة الزيوتات، وكنت ما قلت لكم كيجي حتى في البريوات، لوي بين البريوات السيجار، كيجي غزال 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 غزال. طريقه زوينة البنات، جربوها. تيجي خفيف صافي. بالنسبة للتقطاع كنبقى نحلهم كاملين وكنبقى ندير وحده فوق وحده صافي. كنكون موس يكون ماضي مزيان صافي، وكنقطعهم وكيجي بهاد الطريقة هذه كيجي خطير وتيجي ساهل. نص ساعة واخا تكون عندكم كمية كثيرة دغيا توجدوه. لا بغيتو الطريقة ديال المرقه ديال الفيسه قولوها ليا ونحط لكم الفيديو. تصوروا البنات كيجي زوين وكمية كثيرة. انا قلت لكم كما قلت لكم درت كيلو ونص. نتمنىكم تجربوه وتخليو اللي تفرجت في الفيديو وصلت حتى لهنا ما تنسينيش بال partage وقليبات. الله يجازيكم بخير، تشوفوا فيديو جديد، مع السلامة.